مديح لتمجيد سيدة العذراء. سلام لك يا مريم يا يمام جميلة تصيح لنا السر معظم صوتها مبهج وصريح. سلام لك يا كرمع خدها قد أثمر راس ينبوع الحكمة وفهم لمقدر. السلام للإله المذكور قبل كون العالمين المحتوي نور من نور في حضن الآب كل حين. سلام لك يا كنز خفي حامل كل الأسرار وبيك الموعد وفي لسائر الأبا الأبرار. سلام لك يا مظلة أبو الآب إبراهيم حكمة خفية وظهري تحتر فيها كل فهيم. سلام لينبوع إسحاق يروي الزرع المثمر. سلام لفجرنا شرف في عالم مظلم. سلام لتالين يعقوب أصل كل البركات وراحة للمتوب وبهذا اللعنات. السلام لحقل مشهور وفي وسط الجواب وجدوا يوسف مبروك كنزا أباب. يا حقل نقي مبروك في وسط خالق لا يراه. خير المشجوب مبرور للعظمة والقدرة. سلام لسفينة نوح والنجمة البدرية إشراقة فجر يلوح نور الكل برية. يا حقل مفلح من ذاته بغير تفليح تقاصر مفلح روحا قدس وصريح. السلام للمصنوعة وصناعها وجنينها وهي بيد مبدوعة وولد كصبي منها. طوباك يا من سرك متعالي عجيب ورهيب احترى لي في أمرك بلوى لكل لبيب. ما أبأت نورك في ضياء يضيء على الظلمة. عبدك إبليس وصير من أهل النقمة. فيا ويلي وأسفا فات العمر والأدراه أجر الكرم أجرى وأنا خالي من الأجرى. عبر الشتاء والصيف ولم أظفر بخلاص قرب الحصد والهف وأنا مربوط بقصاص. يا رجاء من خبر جاء وعرش وعذراء عفو ابنك أترجى لا يحسدني من اليسرى. تأخرت في المتجر فأخذت مني التجرى. جيت في 11 راجي قبل الوزراء طمعا فيك يوم الحشر وجرحي بك إبراء. وقت خروجي حاضر وفي الساعة المرة جريني وانا في الأسر بحسبك يا عذراء. البسيني اسمي للظفر واديني أبرد بكرة مع كافة المسيحيين أجمعين يكونون بسلام لشفاعة صليبنا شفيعا في الأنام. تفسير اسمك في أفواه كل المؤمنين الكل يقولون يا إلى مريم أعنا أجمعين.